السلام عليكم. السلام عليكم. شلونكم شباب؟ اخباركم؟ ان شاء الله مرتاحين. صراحة اشتاقيت لكم بعد غياب طويل، يعني خاصة الى جماعة الياهو، اصدقائي واحبائي، اللي هو من ضمنهم يعني جماعتنا القدماء. ان شاء الله مرتاحين، ولا هو كل واحد ينقطع عن الاخر. ها مشتاق لكم والله. اولهم صاحبي وصديقي، اخ عزيز علي يعني، وراح نبدا عليهم يعني بالتسلسل او غير بالتسلسل، لا احد يزعل علينا ان شاء الله. اللي ما اذكر اسمه يظن اللي انا انسى، لان هواية كان عندي اصدقاء طيبين من جماعة الياهو، أخوة يعني، وبعض من الأحيان صارت مشاكل ها ويا الملك العراقي اللي هو أنا طبعا أبو عداي وائل، ومع باقي الأصدقاء صارت بعض المشاكل في ظروف الياهو، يعني صارت مشاكل ويا العرب وضد العرب، وبعد الأصدقاء غدروا أو هم يظنون أن احنا غدرنا، فكلها يعني احنا نبقى أخوة ورجعنا مثل ما كنا والحمد لله. ومن ضمنهم اخواننا هو بي كيسي، صديقي واخوي عزيز عليه، والله مشتاق لك ولك. ان شاء الله هذا يوصل لك الصوت. ولصديقي الاخر اللي هو زيد كيلر، اه؟ ونسر العراق اخوي العزيز، واخواني عندي احمد فنلندا، وطبعا عندنا محمد عماد ميدو، وعندنا بعد صديقي اللي اصدقاء ما شاء الله هواي طيبين. كان عندنا منو والله ذكرني، ايه عندنا صاحبنا زيد كيلر وفؤاد ونسر العراق واحمد فنلندا وبي كيسي كاتيوشا، عندنا ارام هم يخالف نضيف للقائمة ولو زعلان عليه شوية، ها وما شاء الله جماعتنا هواية. وبعد يعني عندنا ما شاء الله هواية أصدقاء. فروسي، يعني فروسي عدوي اللذوذ، ها فروسي اللي هو دكتور الروم، يعني صح تعاركت وسبيته وسبني، يبقى اخوي عزيز علي، مجرد ياهو ونسى يعني كذا. اخوي هم لا يزعل علي اللي هو اسمر بغداد، يعني صديق قديم من ايام روم 30، صديقي عقروبي الورد، وعندنا بربر لما فاقده يعني من زمان ما سامع صوته واخباره، وصاحبي سلام، وعندنا ما شاء الله عمر اتشبي صاحبي وعزيز علي، عمر اتشبي هذا واحد بطل، هذا صقار حيدر. وما شاء الله اصدقاء كثير يعني، وتحية خاصة لسيف نوكر، ها وبعد منه ما شاء الله والله ما جاي اتذكر اسماء، بس يكونوا اخوان وعزيزين علي، وما شاء الله من كنا ندخل ياهو ما شاء الله كانت ايام حلوة. وبعض من البنات صديقاتنا ما احب اذكر اساميهم، الله يذكرهم بالخير، كلين عزيزات علي، ها فاتمنى من عندهم ان شاء الله يسمعون صوتي. والله كانت ايام زمان الياهو كانت ايام حلوة وجميلة جدا. ها وبليس المهان بليس هذا خوش ولدي والله العظيم. وبعد من عندنا حيدر هذا هيك هم مهان، بس هم فترة جت حكيت وياه، بس هو خبل ما يفيد. okay فروسي، okay تذكر فروسي؟ لعنة الله على شواربك. والله ايام زمان، ايام والله ايام. حبيبي اسد تكريت وعبود اسد سوريا صديقي العزيز. وطارق المصري ايضا يعني اخ عزيز علي، وبعض من الشباب اللي هو عمر كول من اخواننا المشردين، بس هو يعني خوش ولد نحترمه ما يخالف. الله يخليكم، ان شاء الله تسمعون صوتي، وهاي رسالة لكم يا اعزائي، ان شاء الله تعجبكم، ومشتاق لكم والله هواية. يلا في امان الله، في امان الله، مع السلامة.